ولا mandataire تاع اشرف. شو هو الحرام اللي كان يخدم فيه؟ شو هو؟ شراب ولا mandataire تاع شراب، كاع الناس تقدر تشريه، ولا هو ال réseau في هذه الولاية اللي راني ساكنة فيها انا، ولا هو ال réseau تاعها، هو ربها كاع كيما. انا ما على باليش، انا السيد وليت نشوفه يطلع غير بالسيف، يطلع غير بالسيف. شرا لي l'auto اللي نقول عليها تحفر، السكنة تعاودت كاع، قش تعاود كاع. صافي وليت نشوف السيد يطلع يطلع، شرا coffre تاع حديد كبير، حفر له وحطاه في الاخر كيما نقولوا في الحائط، دار كادغ هكا وخزنه. واه. ايوا، بدا يعمر فيه دراهم بالبيكو، بيكو يدمر بيكو، ومن بعد ولا يحط في ال cachet. اش كدير؟ قال لي لاعب تاوعي ناكلهم، ما عليكش، لا اذا تاكلهم نعطيهم ندخلهم فيك. شاري l'auto، شرا خبيزات، les vacances، زعما ما ولاش يخلي لي ديك l'occasion باش نقول له من راك تجيب الدراهم. كي نقول له يقول لي لا. وكان عنده les puces، هو كان مغطي ب les puces. واه. لا هذه غير الصباح، لا هذه خدمة les puces هذه منا. ايوا قلت له صح صح، ماذا بيا شكون اللي ما تبغيش واه. شكون اللي ما تبغيش تعيش في العز. واه. وليت الماكلة غير برا، وليت la vaisselle machine à laver، زعما صاي وليت وش نقول عليه يجيب لي، يقول لي كرايك نسلمك عليك انا l'essentiel تهضرنا وكذا. صح انا شي زعما انا قلت بالك خدمة صح. من بعد قلت له بندير projet، بنحل حانوت، بندير ديك، بنخدم ثاني في الولاية تاعي. انا في الحق ما نكذبش عليك، ما على باليش بلي كان بالحرام، بصح انا في الولاية تاعي هنايا طلعت والناس عرفوني، زعما سبته هو ما بديت بمليون، راني سلفني يعني عاقل عطاني مليون، قال لي باش تخدم تروحي في حانوت. صافي الحمد لله يا ربي، زعما راني لاباس بيه. بديت نطلع، بصح ما على باليش بلي هذاك كاع اللي طلعت بيه كاع حرام. صافي كلش عاود تهدم لي. ايا قلت له نبدا projet، عطاني، بديت نخدم منا صاي بديت لهي في خدمتي. بنتي بدات تكبر، وليت ندخلها الجمعية، بديت نروح نوصلها ونجي. ايا واحد النهار يجي ولد خالته، يجي مدام تاعي، زعما بيعرفوها عليا، هذه راهم بيخطبوها لك، بيخطبوها له. بتقول allô oui، نديرو زعما هذيك الحاجة، نروحو نبسطو، je suis là. يقول لي راني هنا. واحد النهار عمرت راسي غاية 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 غاية. ايا حتى قال لي بين صالح، قلت له صالح، قلت تشوفي في دابا بلي كيدير غلط. سمعي سمعي ماما، هي هي هي، la voix la voix la voix، ما سمعنا والو. قلت لك قعدنا واحد النهار مجمعين، هي حتى قال لي تشوفي في ب l'auto هذا الذهب، قال لي انا دخلتك في ذي ال milieu ما كاش كيفاش تخرجي منه. قلت له علاه؟ قال لي هذا l'auto اللي تشوفي فيها وهذا الذهب voilà. قلت له واه. قال لي تعرفي فلان؟ قلت له هذا فلان جوغ معروف عندنا حنايا بالشرع. قلت له انا عارفه. اي قال لي راني معاه شريك. ايوا واه راني معاه شريك. شا درت انايا؟ زعفت منه، بدا يلوم عليا وكما كانت عجباتك وكما ديك وكما ديك وكما ديك. عاودت رجعت للدار، جو غضبت في دارنا، عاودت رجعت. وكي غضبتي في داركم الادمان قدرتي تصبري عليه؟ لا. هيا وعلاش رحتي غضبتي؟ صاي هو راه داير لك الادمان. غضبت صاي واه، كيعرف زعما هو كيعرف داك اللي يخدم في الحرام. بابا قال لي انا يا هو، ايا جيت هنا للدار صاي. كيفاش هو يخدم في الحرام وانت كنتي تشربي وتكمي وتزطلي وتسمعي؟ هاي justement دخلني فيه هو، قالها لي، قال لي دخلتي فيه باه ما تقوليش ما تعايرينيش، تقولي باه كي نخبرك باللي راني هو خدم راسه، باه كي نخبرك باللي راني نخدم في الحرام ما تجي تقولي لي. وحماك؟ انا ما تقبلتهاش. وحماك؟ هايا حمايا هذا شي يدير. شو ولا الدرداخ؟ شو ولا الدرداخ؟ درداخه؟ واه. كيفاه درداخ؟ على باليش. وحماك وين راه؟ حماك وين راه؟ حمايا راه معانا، كل خطره يتبسط معانا، الاخر معانا. قلت لي ديك الكلمة ندير روحي ما سمعتش، يجي يوقف معايا، ما نقعدش معاه وحدنا في الدار نهائيا. في l'auto يدور معانا، بصح في الدار كي يخرج راجلي تبعه، كي يخرج راجلي. واحد النهار وحدي في الدار، يدخل من التاقه. دوك كون زعما في ال privé نرسل لك les photos، ما تخليني. اغتصبك؟ لا لا لا، ما توشينيش، ما ضار بيا نهائيا، ما خربش فيا، ما خربش فيا. وما كاش اللي سمعك توغي وتزقي ما جاوش يسلكوك. ما خربش فيا moment تاع في الليل. وانايا في طبيعتي انا كي ماشي كي نمرض، انا حاجة ماشي عارف كي يصرالي نسكت نقعد نخزر، خاطر انا خطره بابا صوتني شربني la javel من الشوق، نقعد غير نخزر في الواحد. واش قال لك راجلك؟ بابا خطره. واش قال راجلك؟ كاميرات ما كانش، نشوفي ربي كي يبغي يكشف، الكاميرا تاع الطبيب فضحوه، ما كان حتى واحد à part هو جا منا وعاود جا راح دار مليهم من الجبال في l'arrière تاع ال bâtiment، ما كانش كاميرا، كاين غير في القلب، شافوه غير هو كي دخل. شافوا الكاميرا جبدت كاع كي قاريت في ال parking وكي طلعت المصروف وعاود دخلت وعاود خرجت وعاود دخلت وعاود خرجت 3 خطرات ولا وليت غير داخله وخارجه، خطره نشري خطره نعود. ومن بعد هو على 2 تاع الصباح ما كاينه مازال صابو حتى واحد تما، كاينه خبرت راجلي voilà voilà voilà. هو كان عارف بلي خوه ما راش تماك، بغا يطيح عليك في الليل. كان على بالو parce que وقت تاع السلعة يروحو يجيبو السلعة ويجو، اما راه bien اش هدر، قالو لا نصفها داخله بعد كاش جايبك هنايا، قال له لا والله جيت غير نتفقد فيها كاش ما خلصت، حنا عندها لوطوها وعندها مصروفات تاع العيد تفقدها. اه. اش تكيت درت certificat، certificat تاع 3 mois، اش تكيت دخل جا بويا وجات امه وكمان المهم نزيد نشوف، ما نشوفوش نهائيا، ما نشوفوش. سمعوا فيك، صوتها بعيد اختي، صوتها بعيد، كتبعدي التليفون. وقلت لك كي بغيت نشكي به راهي عندي دروك certificat تاع 3 mois، donc دخلوا جابوا الجيران، جابوا الجاه، هما كاع جاو. شو قال لك راجلك؟ شو قال لك راجلك في الدقيقه؟ شو قال لك؟ قال لي والو، انا قاعد شوفي زعما غير ما لمتنيش غير في البطن ما لمتنيش. قلت له لك باغينا نقعدو كيما رانا، تحبس كل شيء، هذا الحرام يتحبس، معليش الحرام هذا يتحبس ونريقلو رواحنا، معليش نرجعو à zéro. وانا لا بغا نحس روحي كان ندخل لل centre، ندخل لل centre، الا ما طقتش زعما نحبس هذا الصوالح، صاي صح كلش ريقلو منا حبس.